السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شراكم صحاباتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله يلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال ومهنيين يا رب. حبيباتي، فضلا وليس امرا، ما تنساوش تشتركوا في القناة ودعمونا ب j'aime و commentaire شابين كيما نتوما. قبل ما نبداو la vidéo تاع اليوم، صلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. حبيباتي، هذا روتين يوم الجمعة. نضت كيما يقولوها قهويت. انا هنايا ما نشربش قهوه، نشرب كويس تاعي مع Candia Choco. على بالي بلي عادة ماشي مليحه، بصح الله غالب، هذا الانسان وش والف. ان شاء الله نغيرها في الايام القادمة. Bon حبيباتي، انا هنايا كانت عندي طريق رايحة قهوة تاع نفاس وراني ديتكم معايا. عفوا، نوضت بكري، فرزت اموراتي، شغل درت روتيني اليومي، صليت صلاتي parce que كنا يوم الجمعه، ووجدت روحي حبيباتي ورحنا كيف كيف. هنايا هذه قهوة تاع نفاس تاع حبيبتي دانيا. ان شاء الله يا ربي تكون من الذرية الصالحه، ان شاء الله تكون قرة عين ماماها وباباها، ربي يفرحهم بها ان شاء الله ويشوفوها في اعلى المراتب يا رب. هنايا كنا حاكمين طريق انا وماما واختي ومرت خويا، شغل toute la famille. رحنا هنايا، شوفوا لي حبيباتي هنا كيما دخلنا، شوفوا كيفاش الديكور، شوفوا ديك الحطه. ان شاء الله حبيباتي هنا كل وحده راهي مقبله على زيادة ولا على نجاح، ان شاء الله تدي افكار من هنايا. Bon، هذه دايرة بوفيه، عفوا، دايرة بوفيه فيه salé sucré، فيه la tarte، فيه توزيعات تاني هذوك اللي راهم شموع، شمع parfumé، ومنا هادو les verrines sucrées، وهادو تاني des chocolats توزيعات الاولاد، ومن هي هادي des verrines salées، دايرة des mini burgers، ودارت les gâteaux، دارت رفيس مع البن. يعني vraiment حطا كلش جا bien، كلش جا classe وفاتت bien. يعني اللون الوردي كان غالب في كلش، دارت le thème تاع unicorne. يعني ما شاء الله، ان شاء الله يا ربي العقوبة لنجاحها ان شاء الله وزواجها. Bon، هنايا كانوا قدموا لنا هادو les verrines salées. Les verrines salées، شوفي هذيك شغل كنافه مديرينها بزبده avec des tomates cerises وهذاك زيتون كحل، وهذا دجاج crispy مع بيض السمان. يعني vraiment جات تهبل و classe، وحتى بالك التصوير ما عطاهاش حقها حبيباتي، mais vraiment جات un délice. Même les burgers جاو هايلين. شوفوا les burgers هنايا، بالك التصوير تاني ما عطاهمش حقهم، mais راهي دارتهم في la couleur rose، صدقوني. يعني vraiment شوفوا راهي بالك ما همش يبانوا مليح، mais راهم في واحد la couleur rose. Bon، بعد ما كلينا les salés درتهم مع des canettes Coca، ومن بعد يا عمري صح قطعه سكر، ربي يحفظها حبيبتي دانيا، قلت لكم. ومن بعد حبيبتي حطوا لنا normalement رفيس مع اللبن، vraiment un délice، يعني bien كلش جاز حطه. شوفوا لي هنايا، اي ها هو رفيس تاعنا، رفيس قسنطيني هيه مع اللبن. ومن بعد قهوة، احنا داروا قهوة وحليب، داروا مقركشات وداروا سمنيات ومقروض bien sûr، وداروا معجون تاع العنب وسمنيات بالعسل هنا كيما تحبي. وفي les boîtes هادو à table، وفي les boîtes دارت، شوفوا حبيباتي دوك نفتح لكم، دارت بقلاوه ودارت délice chocolat ودارت تومه، هذيك تومة يا خي، ايه تومة normal، ايه تومه اللي يديروها بالمشطه مع délice الليمون مع البقلاوه. هادو في les boîtes. و à table قلت لكم دارت قريوش ومقروض ومعجون تاع العنب ودارت السمنيات. زدنا تقهوينا هنايا وقصرنا وتلاقينا مع الحباب. والله صدقوني حبيباتي، شتو هاد القعدات، كشغل ترجع فيك الروح، ترجع كشغل يشوفوا الناس بعضاهم، تشوفي حبابك، تشوفي فاميلتك، تنحي على بالك، تقصري، تنسعي شوية وتبدلي كشغل، تبداي نهار جديد ترونوفلاي فيه. هنايا راني قهوة يا حبيبتي، لقيت السمنيات، الله الله، عفوا. ايه. ونسيت لكم البسيسه، bien sûr. هنايا راهو النفاس، لازم البسيسه تكون حاضره، وهذيك البسيسه تهبل تهبل بالزبده تاع البقرات، والله غير تشهي ما شاء الله. شافوا لي هنايا اختكم كيفاش راي راني نعسل ونعاود. ربي نحنين. ان شاء الله حبيباتي هنايا تديو افكار اللي راهي نافسه ومعوله دير السابع تاعها، ولا معوله دير كيما نقولوا كون ينجحوا ولادها. المهم هادو افكار. هذيك شغل الصالون تاعها فرغته ودارت des tables bon حبيباتي هنايا واقع التصوير راح لي شوية. مر القهوة حطت les verrines sucrées وقطعت la tarte. وهنايا هادو كانوا توزيعات، شافوا les jeunes dames درت لهم توزيعات شمع parfumé، والولاد صغار درت لهم توزيعات شوكولا، و les vieilles dames كيما ماما عمتي مرت عمي هادو كامل داروا لهم قطيفة الهواء قماش. هنا حبيباتي كرجعت للدار bien sûr انا كنت شبعانه ما كنتش قادرة ناكل، mais اللي عندها الاولاد وعندها راجل لازم توقف لهم. هنايا كنت شريت la vache de mer، la vache de mer راهي رخيصة البنات، راهي واقيلا ب90 الف الكيلو، والكيلو ولا غير quantité يعني ما شاء الله. هنايا درت له غير شوية ملح شوية فلفل الكحل، طبعا غسلته مليح بالخل parce que لقيتو شغل يجي فيه الدم، هو يشبه لل thon بصح ال thon بنين عليه صراحة، هو بنين يعني vraiment بنين، ماشي نقول لك ماشي بنين وما فيهش الشوك، شغلها براك on dirait تاكلي فيه اللحم، بصح ال thon بنين عليه. ال thon انا نحب ال thon ما نكذبش عليك، ما حاجة ما تجيني في بلاصتو، لا سردين لا l'espadon لا هذا la vache de mer لا والو، يعني ال thon وحده بنتو. bon قلت لك بعد ما غسلته مليح بالخل غسلته شحال من غسله، شغل نغسل ونسيح نغسل ونسيح حتى تنحالو الدم هذا كامل. هنايا جيت حطيته يقطر ودرت له ملح فلفل الكحل برك juste، كنت حنديرو sauce tomate وكم كنت عيانه ومانيش قادرة وكي شتي كيفاه واحد، والله قلتها بنتي ماما كورونا جاب لنا العشاء من برا، قلت لها معليش بنتي راهو عندنا، كون جا ما عنديش ما نقول لك بالك، ويعني même هو يعني قال لي نجيب لك العشاء، mais comme انا عندي هذا خفتو يفزد لي، وكما نعرفوا كامل السردين والحوت وكلش المدة الصلاحية تاعو ليه ليه. هنايا قليت غير des frites، ها هي قليتهم في ال friteuse ليه ليه، قشرت البطاطا وقطعتها وحطيتها تتقلى. وهنايا حطيت هاد الحوت، قلت لك درت غير شوية زيت في المقله وحطيت حمرته من الوجه الاول والوجه الثاني. l'essentiel فكرت لهم واش درت لهم العشاء. وهنا حبيباتي راني يد في المقله ويد نروح نلم شوية الدنيا من هي. راكو تعرفوا كي تكون عندكم مناسبة وتخرجوا وتغيبوا، كي ترجعوا كيفاه تلقاو الدار تلقاوها كارثة. شوفوا السيشوار من جهة، les من جهة، الحوايج اللي نحيتهم من جهة. l'essentiel عاودت خملت كلش ووجدت لهم هنايا يتعشاو. شوفوا لي كيفاش جا حبيباتي، جاي شهي طري بنين يسخف، on dirait كي تاكلي في اللحم والله، يعني لا شوك لا والو. هنايا رافقته بشوية les frites قلت لكم اللي قليتها. شوفوا حبيباتي شهيتكم في الجنة. نتمنى يكون عجبكم ال vlog تاع اليوم، نتلاقاو في فيديو واحد اخر، في vlog واحد اخر، وروتين واحد اخر، وصفه واحدة اخرى. الى ذلك الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى الملتقى حبيباتي.